وخر عني، وخر عني. العباس بس. تاخذون لو لا؟ ان شاء الله ناخذ. تعال، شنو تقول بالجيب؟ انا ماخذيه بالجيب. يلا روح. يلا رايحين. يلا توكل، تعال جاي وياك. عظم بدين بدين بس بطل العراق، بطل العراق، ما حد يطير بس ابد النجف. اول شيء عيننا باردة عليكم. حبيبي استاذ عمار. شنو هالثقه؟ والله احنا لقينا من نلقى ما نغير راينا بعد عليه. بس محمد قال لي بالجيب. قلت لك تعال، اللي بيد هذا مضبوط، قلت له قلت له تعال، قلت لك تعال. تريد توصلون بالبطولة؟ هاي ان شاء الله. واليوم هذا اليوم يوم محمد، ما اكذب. إيه. مو يومي. محمد.